mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc j'ai لكم une vidéo جديدة. اللي مازال ما تفرجش في لا فيديو ديال لا lettre de vœu, sa définition, question réponse اللي كنا شفنا اكسيتيرا يعاود يرجع لا فيديو اللي قبل. الناس اللي عاد كيشوفوا لا فيديو او دخلوا لاشين ديالي لاول مره ما تنساش انك تابونا هو الاول وتبارطاجي لا فيديو ودير لايك الا عجبتك لا فيديو. دونك كيف ما قلت لكم وكيف ما وعدتكم في لا فيديو الاخر انني غادي ندير واحد لا فيديو خاصه كيفاش نقدر نكتب اون لاتر دو فو. بغيت نهنئ واحد الشخص معين كيفاش غنكتب انا هاد لا لاتر. كومون اون بو écrire la lettre de vœu. كيفاش نقدر نكتب انا هاد لا lettre de vœu. Premièrement, bien la première chose اللي خصني نعرف ورديها البال سي كو قبل ما نكتب اون lettre de vœu خصني نعرف بان لا lettre de vœu c'est une lettre personnelle, donc je dois respecter sa structure. خصني نحترم لي زيليمون ديالها. قلنا بان لا lettre de vœu فيها 5 ديال لي زيليمون: le lieu et la date, la formule d'appel, le corps de la lettre, la formule finale et la signature. هذه اول حاجه. Deuxièmement, je lis le sujet. Sujet فاش اللي كيعطيني في لا برودكسيون اكريت كنقراه. شنو كناخذ منه؟ كناخذ 3 ديال الامور. La première des choses كناخذ كي ou bien qui a écrit la lettre. شكون اللي كتب لا lettre؟ هذاك الشخص اللي كتب لا lettre كنكتب سميتو هنا في لا سينياتور. باغ اكزومبل الا قال لك tu félicites ton ami، كتهنئ الصديق ديالك. دونك شكون اللي كيتكلم في هاد لا lettre؟ سي توا. دونك tu vas écrire ton prénom هنا ضروري. Par exemple, tu écris la lettre à ton ami. تكتب رسالة للصديق ديالك. دونك مع ما نكون كنتكلم انا شكون هو لو ريسيبتور؟ ان امي. دونك غادي نستعمل هاد الشير امي. اذا كانت اون في بنت صديقه غادي نقول شير افيك او اكسون هنا، امي افيك او. اذا قال لي écris la lettre à ton cousin ولد عمك مثلا، شير كوزان. او لا يقول لك écris une lettre à un ami بصفه عامه وانت بغيتي تعطي السميه ديالو. دونك الا كان ماسكولين شير ونكتب سميتو باغ اكزومبل امين، شير افيك او اكسون. الا كان فيمينا شير امينه. الا كنتي تهنئ جوج الناس ولا 3 الناس باغ اكزومبل جوج غيتزوجوا مثلا لو ماري اي سا فام، غادي تكتب شير افيك اس، امي افيك اس الى غير ذلك. دونك هذه كتسمى لا فورمول دابيل. مي لا بروميير دي شوز خصني نبدا بلو لو اي لا دات. دونك الى في لو سوجي قال لك فوالا راه كنتي في واحد لا فيل معينه وعطاك السميه ديال المدينه الى غير ذلك كتحترمها. الى قال لك écris la lettre à ton ami pour le féliciter à l'occasion par exemple de sa réussite au baccalauréat، يعني في النجاح ديالو في البكالوريا. دونك انا ما عطاك حتى شي معلومه على لو لو اي لا دات، كتكتب صالي سلا مثلا ولا غابا كازابلانكا المكان اللي كتسكن فيه انت، فيرغول لو كتعطي التاريخ ديال داك النهار اللي كتبتي فيه انت لا ليتر، التاريخ ديال الامتحان ديال الفرد اولا ديال الامتحان المحلي. دونك سي كلير. ابخي كندوزو لا فورمول دابيل. دونك سالي امي، سالو bien salut mon ami, salut Amine, cher ami, cher cousin الى غير ذلك. دونك سي لا فورمول دابيل. غير قلنا هاد لا بيرسون هادي كناخذها من لو سوجي. يقدر يقول لك طون امي ولا طون امي الصديقه ديالك ولا تيز امي ولا طون امي كي سابيل احمد الى غير ذلك. دونك كتحترمها باش كديرها في لا فورمول دابيل. اهم حاجه يعني البلاصه فين كيركزوا المصححين او البلاصه اللي كتاخذ نقاط بزاف هو لو كور. بالنسبه لو كور عطيتكم انا واحد لو تكست اللي اون جينيرال صالح لاي لتر دو فو كيف ما عطيتكم لي لتر اللي قبل. سي افيك اون غراند جوا، بفرح كبير او لا بسرور كبير او لا بفرحه عارمه، كو جي ابخي لا بون نوفيل، يعني عرفت هاد الخبر السعيد. غالبا هاد الجمله هذه كنديرها مع اي سوجي في لا لتر دو فو. شنو اللي كيتبدل هو لوكازيون اللي درتها اونتر بارونتيز واللي كتبتها اون بلو، كتاخذها من لو سوجي. الا قال لك écris la lettre par exemple à ton ami pour le féliciter à l'occasion de sa réussite au baccalauréat، يعني بمناسبه النجاح ديالو في البكالوريا، غادي تجي غادي تقول سي avec une grande joie que j'ai appris la bonne nouvelle de ta réussite au baccalauréat مثلا. إلا قال لك écris la lettre pour féliciter ton ami à l'occasion de son mariage مثلا الزواج ديالو، غادي تقولوا سي avec une grande joie que j'ai appris la bonne nouvelle de ton mariage. إلا كان مثلا غادي تهنئ الزواج للطرفين بجوج، cher ami avec S، cher avec S، بلاصة ton mariage غنقول votre mariage يعني الزواج ديالكم.
من بعد كنوصف لو سونتيمون ديالي، كنعبر على انني فرحان حتى انا بحالو، كنبارطاجي كنتقاسم مع الفرحه ديالو. جو سوي تري هورو. دونك الا كنت بيان سور انا ماسكولان كنقول انا فرحان، كنتي بنت جو سوي تري هوروز، كتحيد هاد اكس وكتردها اس او. دونك سيل فو بلاي ما تكتبش بحال هكا في الامتحان heureux avec x s e entre parenthèses يعرفك ناقل. دونك كنت انا ولد كنكتب heureux avec x، كنت بنت كنحيد x وكندير اس او. جو سوي تري heureux de t'écrire سالين، وانا فرحان باش نكتب لك هاد الاسطور. كندوز للباراغراف الثاني. en cette heureuse occasion، في هذه المناسبة السعيدة، je te félicite كنهنئك et je te présente mes meilleurs vœux، كنقدم لك أجمل التهاني إلى غير ذلك. à la fin de la lettre كنديروا متمنيات، يعني شنو كتمنى له أنت بهذه المناسبة. je te souhaite أتمنى لك le bonheur السعادة، la santé الصحة، la prospérité الازدهار، et une belle vie حياة جميلة حياة سعيدة إلى غير ذلك. باغ اكزومبل الا كنت كنتكلم على حساب البكالوريا لا ريوسيت او بكالوريا، انا كنبقى نبدل جو تو سويت وغادي نقولوا اون بون كونتينياسيون، اون بون شانس، فوالا اون بيل في، فوالا. يعني هاد المتمنيات كيتغيروا على حساب لوكازيون اللي عندك انت في لا ليتر. À la fin, bien sûr, ما ننساش la formule de congé ou bien la formule finale. Meilleurs vœux, je te félicite une deuxième fois, une autre fois, toutes mes félicitations. هادو كلهم des formules finales خاصين بلا lettre de vœux. وقلت لكم في الأول أنت اللي كتكتب لا lettre كتكتب السمية ديالك هنا. بارفوا كيقول لك في دي سوجي كيتحطوا في الامتحان باش يشوفك واش فاهم ولا لا. كانوا قالوا لهم في واحد العام écris une lettre de vœux à la place de احمد مثلا، يعني كتب الرساله بلاصه واحد الشخص احمد. دونك كتخيل ان راسك انت هو احمد كتكتب احمد انا. مي لما قال لك لا على بلاص دو حتى شي حد كتجي كتكتب السميه ديالك هنايا وكتونكادغي لا ليتر ديالك. ومن اصل 8 نقاط راه من 7 نقاط الفوق كتكون عندك في هاد لا ليتر. بيان سور الا ما درتي اوكين فوت راه كتقدر تاخذ دي نوت كلهم. دونك وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو. كنتمنى ليكسبليكاسيون تكون نالت الاعجاب ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو يتبارطاجا او ماكسيموم مع اصدقاء ديالكم. واللي مازال ما تابوناش في لاشين ما ينساش انه يتابونا معايا ويدير لايك الى عجبته لا فيديو. نتلاقاو ان شاء الله في اون فيديو جديده يعني قريبا ان شاء الله. Prenez soin de vous. Après